احيانا انا اطيب بانسان مو بدوه، احيانا انا ما اطيب بدوه، اطيب ببشر او فد حكاية تجيني او انا في قمة انكساري، في اوج احباطي ويأسي وقنوطي، يجي واحد يطبطب على قلبي، يسولف له سالفة تخليه تعطيني فد جرعة امل ويخليني شوية اهدأ. انا صار انا مو بشر، صار شنو؟ صار دواء، صار علاج، صار شفاء. ترى هو مو دائما الانسان يطيب بالعلاج المعروف العشبي او الكيميائي، لا لا، احيانا حكاية تطيب الانسان، حكاية تشوف لك فد واحد مكسور تروح تجبره خاطر، هاي بس خلاص كل شيء. احيانا احنا ترى بالحياة محتاجين واحد يسمعنا، يعني خلص بس يسمعنا ويقول لنا ايه والله ان شاء الله تصيرون زينين وهاي شغله وتعدي وتخلص وكذا، خلاص حتى لو يمشيها علي هو، حتى لو يقشمرني هذا اسولف بس كل شيء. ما جاي القى واحد يقول لي الله يساعدك، الله يعينك، الله كذا، خلاص هسه اخي قشمرني يقول لي الله يساعدك، ايش تخسر؟ احيانا الانسان يطيب بانسان، احيانا الانسان يطيب بحكاية تهدئ خلاص. يعني يجي فد واحد يذكرني بالله او يربطني بصاحب الزمان.